منين اجيب لك فلوس؟ انا مرة وعرضك شلون تطلعني للشارع؟ فضيها، امشي قومي جيب عباية ولبسي لي ثوب وسخ وتعال يلا. البس ثوب وسخ وعبايه المن؟ اول تمس سولف نحن، انا قاعد من الشغل وفلوس ماكو وانت مرتي لازم توقفي لي، اطلع ابوقي جدي منين ما تجيبين، المهم تجيني بيدك فلوس، ما تجيني اذبحك. منين اجيب لك فلوس؟ انا مرة وعرضك شلون تطلعني للشارع؟ انت رجال المفروض تطلع وتجيب فلوس لبيتك، انا منين اجيب؟ اسمعيني، هذا الحكي والتصفط مال النسوان هذا كله ما يعجبني، المهم تجيبين لي فلوس. قومي. يما حسبي الله ونعم الوكيل عليك، الله لا يرضى عليك ان شاء الله. قومي يا ولدي قومي. شي قاعد بدون شغل وانت حضرتك قاضيته بس اكل ونوم. صلاح فهمني، عمي يقول ابوك ضام عليك سر ولازم تعرفه. صلاح انت اقرب واحد لابوي، اقرب واحد لابوي، قل لابوي شنو ضام عليه؟ لا والله اخوي ابوك كل شيء ما يسولف لي، بس قبل فترة من رحت من يمي انت اكو شايب دائما يقعد يمي، سالني قال هذا بن من؟ قلت له بن حج صبري، قال من مرته الكبيرة لو الصغيرة. شنو الحكي هذا صلاح؟ شنو مرته كبيرة شنو صغيرة؟ فهمني. اي والله اخوي هذا الحكي اللي سمعته، ومن حاكيت الرجال قلت له حج صبري متزوج بس وحده، هز ايده وراح. هسه فرضنا ابوي متزوج مرة ثانية، عمي اللي صار له 5 سنوات ما يحكي وياه، يعني معقولة على مود هاي السالفة؟ هم ما ادخل عقل. يا اخي والله حارق نفسك هيك على الخالي بلاش، يا اخي كض ابوك وسولف وياه. صلاح اللي دوخنا عمي يقول لي ابوي ظالم، ابوي معقولة ظالم لاحد؟ انت اكثر واحد تعرفه صلاح، منو الظالم ابوي؟ اخوي صحيح انا صار لي عمر اشتغل ويا ابوك، بس هذا ابوك وهذا عمك، الله اعلم. الله كريم، اول وتلا راح اعرف. يلا اخوي مرخصتك. الله وياك الله وياك. هذا الحلال خير كله هسه يطلع من ورا الحرام. حج كرام هذا صويلح والله طلع دهيره. شبيه؟ شو مسوي اليوم؟ كان انت ما دريت سوى بحج كاظم. شكو صاير ولا؟ سوى؟ كان غير يجي يهدد بحج كاظم ما عوزه بس يطقه. تحكي صدق انت؟ ليه ما صار هذا الحكي؟ سولف لي. امس العصر هذا الحكي. ايه وبعدين سوى حج كاظم. المشكلة خلصها بس يضحك، ما حكى ولا كلمة. الله يدوم الضحك، والله يدوم هاي الفرصة لنا يا عقيل، هاي فرصتنا ولازم نلعبها صح. نلعبها صح؟ شلون يعني؟ كل شبكته حلو، خليها هسه وبعدين افهمك.